هلو بنات، بمشروعي الجديد هذا أول شي لوجر والدائرة تفتر 360، وهذني حافظات مال طعام تخزنون بيهن مثل كرزات، تمن إلى آخره. هذني مال بهارات، ثلاث قطع وبيهن stand، كلش حلوات ولونهن يخبل، يخلن اكثر منظر. ذني يطلب مال اطفال، ثلاث قطع موجودات متوفرات من عندهن. هذا شمعدان باثنين، واحد تخلوه منا واحد تخلوه منا على ميز مال سفرة او طبلة، فكلش حلو يقعد. ذني بردات مال أطفال أو يستخدمن نشرات، تخلوهن على مال عيد ميلاد، تزينون بيه المكان. هاي قطاعة الطعام، تخلي الطعام بأشكال مختلفة. هاي معروفة مال صابون وتكرمون. هاي سلة مال زبل تتعلق بالكاونتر وتنظم المكان، كلش حلو يصير. هذني قطع يتكبروا ويصغروا، يتخلن داخل الكنتور، بالخانة مال الكنتور، حسب المجال مال الكنتور، عادي تسووهن. تخلون عليه شالات أو جنط تصفطون. هاي حافظة، مو حافظة طعام وإنما تخلون بها طعام، ممكن تصيرها من الأطفال، وبيها ستاندات مالتها حتى توقف. وبعد عندي كوما أغراض شي إن، إذا تحبون قولولي أعرضكم إياهن. هذني نشرات، تخلوهن على مراية مال ميز تواليت أو بأي مكان انتو تحبون ترتبوه. هذني منظمات مال الألعاب مال أطفال، أو ممكن أنتو تقدرون تستخدموها لغير شي. هذا كرسي دوار، حسب ما موضح بالصورة، جديد ما مستخدم. وإن شاء الله إذا عجبكم طبولي خاص.